ازيكم يا اصحابي؟ عاملين ايه؟ وحشتونا جدا. ايه رأيكم؟ عاملين فواكه والعصاير بتاعتهم. ها، ده ايه؟ ده عصير. موز. والعصير ايه؟ موز. بتاعه موز باللبن وبرتقان، والعصير بتاعه برتقان برتقان. الفريش بتاع كل حاجة عاملين لها العصير بتاعها فريش. والجوافة عاملين العصير لها ايه؟ بتاعها جوافة. عصير جوافة. يلا دوقي يا هموسة، يلا انتي دوقي الموز يا هنا. ها، عايزين تشربوا العصير ولا؟ هنعمل ده ونعمل ده. خدي منها يا هموسة، خدي يا مش تقدري تخلصي ده. انا وانتي هناكل. عصير. عايزين العصير؟ ماشي، اشربوا العصير. جميل جميل، حلو قوي. ها، عايزين ايه تاني؟ برتقان. انا برتقال؟ عايزة البرتقال. استني ماشي. ناكل برتقان الاول. انا هاكل برتقال. ده استني برتقالي. برتقالي انا. استنى، هي هتديكي يا هموس عشان متبهدليش نفسك. انا عايزة. جميل، بالهنا والشفا حلوين. طب والجوافة ايه رأيكم فيها؟ جميلة؟ لا. بالهنا والشفا، جميلة قوي. ايه عالم الفاكهة اللي انتوا عايشين فيه ده؟ شبه برتقان. باي باي. باي باي.